الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواسمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الفخم المفخم الأديب الكامل الخطيب البليغ، والشيخ الجليل والمحدث الكبير علامة زمانه وفريد عصره، وإمام التصوف والسلوك والخليفة المجازي الشيخ محمد مظفر حسين، نور الله مرقده وبرد موضعه، ونموذج لأسلافنا وأكابرنا، والشيخ الثاني للجامعة الإسلامية بدار العلوم والفضيوبند، واستاذنا ومرشدنا الشيخ محمد فريد الدين القاسمي، حفظه الله ورعاه وأكرمه في الدارين. يقول: حدثنا وأجازنا الشيخ العلام الفهام المفتي سيد أحمد علي سعيد رحمه الله تعالى أنه قال: حدثنا وأجازنا الشيخ عزاز علي المعروف بشيخ الأدب قال: حدثنا وأجازنا شيخ الهند مولانا محمود حسن الدوبندي قال: حدثنا وأجازنا علامة الورى قاسم العلوم والخيرات حجة الإسلام الإمام محمد قاسم النانوتبي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ العارف بالله عبد الغني المجددي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ شاه محمد إسحاق الديلمي قال: حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام شاه عبد العزيز الديلمي قال: حدثنا وأجازنا مسند الهند شاه ولي الله بن عبد الرحيم الديلمي أنه قال: حدثنا وأجازنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم المدني عن الشيخ حسن بن العجيبي عن الشيخ عيسى المغربي عن الشيخ شهاب الدين أحمد بن محمد الخفاجي عن الشيخ مسند الوقت بدر الدين حسن الكرخي عن الشيخ الحافظ أبي الفضل جلال الدين السيوطي عن الشيخ محمد بن مقبل الحلبي عن الشيخ صلاح بن أبي عمر عن أبي الحسن فخر الدين علي بن محمد بن أحمد البخاري عن مسند الوقت أبي الحفص عمر بن محمد بن طبرز البغدادي، وهو عن الشيخين الفاضلين إبراهيم بن محمد بن المنصور الكرخي وأبي الفتح مفلح بن أحمد بن محمد الدومي، وهما عن الحافظ أبي بكر أحمد بن علي بن ثابت الخطيب البغدادي، وهو عن أبي عمر القاسم بن جعفر بن عبد الواحد الهاشمي، وهو عن أبي علي محمد بن اللؤلؤي، وهو عن صاحب الكتاب أبي داود سليمان بن الأشعث السجستاني رحمه الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انفعنا وارفعنا بعلوم هؤلاء الشيوخ الأجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: حدثنا سليمان بن عبد الرحمن الدمشقي قال: حدثنا محمد بن شعيب عن المغيرة بن زياد عن أبي الزبير المكي أنه حدثه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: رخص لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في العصا والحبل والصوت وأشباهه يلتقط الرجل يرتفع به. قال أبو داود: رواه النعمان بن عبد السلام عن المغيرة أبي سلمة بإسناده، ورواه شبابة عن مغيرة بن مسلم عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال: كانوا لم يذكروا النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال: حدثنا مخلد بن خالد قال: حدثنا عبد الرزاق قال: أخبرنا معمر عن عمرو بن مسلم عن عكرمة أحسبه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ضالة الإبل المكتومة غرامتها ومثلها معها. وبه قال: حدثنا يزيد بن خالد بن موهب وأحمد بن صالح قال: حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو عن بكير عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاتم عن عبد الرحمن بن عثمان التيمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
نهى عن لقطة الحاج. قال أحمد قال ابن وهب يعني في لقطة الحاج يتركها حتى يجدها صاحبها. قال ابن موهب عن عمرو وبه قال حدثنا عمرو بن عون قال أخبرنا خالد عن ابن أبي حيان التيمي عن المنذر بن جرير رضي الله عنه قال كنت مع جرير بالبوازيج فجاء الراعي بالبقر وفيها بقرة ليست منها فقال له جرير ما هذه؟ قال لحقت بالبقر لا ندري لمن هي. فقال جرير أخرجوها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يأذي الضالة إلا ضال. آخر كتاب الزكاة.